سلام البنات، جيسبر تكونوا كاملين مزيانين. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم بديت لكم لا فيديو من على برا، لقيتوني ديجا خرجت ماشيه للبحر. اي فوالا نديكم معايا للبحر، دوزو معايا النهار، تغداو معنا اي تو. اي في العشيه ان شاء الله نرجعوا للدار نبارطاجي معكم واحد لا غوسيت عاوتاني. عندي واحد لي زاريكو فيغ تيكبروا في لا تيراس. يلا نبداو النهار ديالنا. بنات حنايا رجعنا للدار، بدلنا حوايجنا حيتاش كان الريح بزاف في البحر، ودابا غنخرجوا غنمشيو لواحد لو ريستورون ناكلو بايلا تما ونديكم معايا.
هيلو البنات. الوغ اخر مره صورت لكم كان السبت، صافي ما وليت صورت لكم من ديك الساعه. اليوم نهار الاربعاء، اصلا صورت لكم هي شويه السبت اي لا سيمين دافون حتى هي ما صورت لكم حتى شي حاجه. كانوا عندي دو سيمين تري شارجي، كانت عندي بزاف ديال الخدمه. ولا سيمين ديرنيير لقيت واحد القطيط يدو معوجه، ما عرفتش يمكن دازت عليه شي طوموبيل ولا شي حاجه. اي دوكو هزيتو بديتو للطبيب، بقى خاصني نمشي صباح وعشيه نعطيه الدواء. كل سيمانه ندو لا فيزيت شي الفيتيرينير. دوكو فريمون ما كانش عندي الوقت، كانوا عندي بزاف ديال الشغل وحدين اخرين. غنخلي لكم فيديو ديال داك القطيط الا بغيتو تشوفوه، الي ترو مينيون غزال تيحمق. ها هي شوفوها. اليوم غنبارطاجي معكم لا ريسيت اللي ما بارطاجيتش. شنو بان لي ندير؟ بان لي ندير ان تروك تري سامبل، حيت اصلا ما عنديش الجهد ناكل وانا خدامه. غندير دي سوسيس في الفران مع دي بوتيت بوم دو تير دوك صغيورين. وابري ما عرفتش واش ندير داك سماتش بوتيتو اللي فوق منها فرماج حمر ايطو، ولا نخليهم هكا كيف زويته بلديه ولي زيكبيس. ديك الساعه نشوف. وغندير معاهم لي زاريكو فير لوبيا خضراء عندي في التيراس كبرات، نقطعها ناكل من لي بلانط ديالي من الزراعه ديالي. المهم انا نديكم معايا تشوفوا معايا لا بلانط واللوبيات اللي غادي ناخذ. فوالا حنا قطعنا اللوبيات، غندوز نمشي نطيب ونبارطاجي معكم. ملي ماشي غوسيت، سي ان تروك تري سامبل. غنحطي داكشي في طاوه الفران وغنخشيه سيتو، ما غندير حتى شي حاجه. اخر فلوغ كنت درت معكم لو شاربون ناتوريل سناني. اي ما وريتكمش لا بواط ديال هذاك الدواء. هو هذا او كاربون، البواطه ديالو صفراء. هو اصلا اكسيلون للمصارن، مي هو اللي تنشد حبه وحده، تنديرها في كلينكس
تنشد شي كاس وتندقها مزيان حتى كتولي بودغ، وتنحك سناني بدونتيفريس، ما تنخلطوش مع الدونتيفريس. وابري عاد تنعمر الشيتات السنان مزيان بديك لا بودغ ديال الشاربون وتنحك بها سناني باش يكونوا سناني ديجا نقيين، يدير ليفي ديالو ديريكتومون في السنان. ايوا فوالا، نوضو نصوبو شي حاجه ناكلوها وغدا ان شاء الله غنبارطاجي معكم ضفاري نصوبهم بلا بيرمانونط، دونك غنصور لكم غدا صافي. ايوا يلا نوضو نطيبو and see you tomorrow. سلام البنات، اليوم the next day، اليوم نهار الخميس. دوزت النهار اون تيلي ترافاي، مشيت الصباح قضيت شي اغراض طوموبيل وصافي رجعت للدار. دوزت النهار كامل في الخدمه ولقيتوني بديت تنصوب ضفاري. البارح قلت لكم نصور معكم لا ماشين البيرمانون. انا ديجا صوبت يدي صوبتها هادي، خليت هي صبيع واحد باش نصور لكم ونوريكم صافي. دابا نهبط شويه الكاميرا. دونك اول حاجه بغيت نوريكم هي كيفاش تنحيدها، مي دابا نصورها لكم مره اخرى ملي نكون غنحيدها ديك الساعه نصور لكم. تنشري هاد المبرد هذا اللي تيكون فيه 3 فاس، المهم هذا راه تبهدل. تنشد هاد لافاس الكحله اللي هي الحرشه فيهم وتنحك الضفر من الفوق باش تزول ديك لابارتي بغيونط، تيولي تتبقى فيه الصباغه، ماشي تطير الصباغه كامله، تتبقى الصباغه مي تتزول هي لديك لاكوش الفوقانيه. وابري تنشد البرودوي اللي تيحيد لا بيرمانونط. راه كاين بزاف ديال لي مارك كتلقاوهم عند مالين المكياج، تيكون داير 50 درهم. صافي تديروه بحال الصباغه من فوق منه وهي كلها تطلع تتقشر. وتنشد شي حاجه بحال هاد اللعيبه ديال الخشب وتنبقى تندفعها هكا تطير بحال شي، تتولي بحال اون بات، تدفعها تطير. انا هبطت الكاميرا باش نوريكم. اول حاجه تناخذ لا باز، تندير اون بروميير كوش ديال لا باز. لا باز خاصها هي 60 ثانيه باش تنشف. الفيرني خاصو 120 ثانيه. دونك المره الاولى تديروا لا باز 60 ثانيه، من بعد تديروا لا بروميير كوش ديال الفيرني 120 ثانيه، تديروا لا دوزيام كوش ديال الفيرني 120 ثانيه، ومن بعد تديروا توب كوت اللي هي اخر ايطاب حتى هي 120 ثانيه. قلت لكم البنات هاد لي فيرني اللي خديت من تيمو هما نفس جاو انصامبل 12 الفيرني ولا مع 14 الفيرني، ولكن سي با لا ميم كاليتي. وحدين اللي خدمت قبل اي سون تري اوباك، هادي خفيفه، هاد الحمراء خفيفه. جو بونس كو سي بون. درت هاد لاكوش الثانيه غليظه، دونك ندوز ندير اخر ايطاب اللي هي توب كوت.
هاد لاكوش الاخرى هي اللي تنبرد بالمبرد قبل ما ندير البرودوي، وهي اللي تتشد لكم الصباغه باش تصبر، تخليها بريونط من الفوق. مهمه اصلا الصباغه اللي دو كولور لداخل ما تتنشفش كومبليتوم بلي زوفي، تتنشف مي تتبقى شويه كتلصق من الفوق. هذه هي اللي تتخليها مزيانه بحال هكا. هذا هو الريزولطا. اي فوالا. دابا تندوز تندير ويل كوتيكول، تنديرها كاع هاد الجنيبات. واخا انا ما حيدتش لابو مورت، نورمالمون خصها تحيد، مي كوم تنصوبهم كل 2-3 سيمانات ما تنبغيش نبقى نحيدهم اشاك فوا. تندير مره مره لا، مي مين تنبغي نحيدهم تنرش يديا، تنرش ضفاري بالالكول، و ابري تنديزانفيكتي هاد اللعيبه هادي باش تنحيدو لابو مورت وتنحيد بها. فوالا انتوما شفتوا كيفاش تندير نصوب ضفاري بلا بيرمانونت. دابا غنوض نصوب ايس كريم، غنصوبو غير دوك لي بريباراسيون اللي واجدين تيتباعوا اون غروند سورفاس ديال الزا و ايديال، المهم كلهم تيبيعوهم هاد لي مارك د لا باتيسري. صاد بزاف ما يمكنش. دوكا نصوب شويه د لاكلاص نتبردو به، ونتلاقاو غدا ان شاء الله نشوفوا شنو غنديروا غدا الجمعه. دونك ما عرفتش شنو غنديروا هاد الويكاند، ديك الساعه نبارطاجيه معكم. ادوما. اليوم نهار الحد، ما صورت لكمش هاد اليومين بزاف. مشينا الصباح للبحر، كان شويه مغيم ما جلسناش بزاف ورجعنا للدار. ودابا لقيتونا غنخرجوا نمشيو نجيبو العشاء. ما عرفتش واش غنجلسو نتعشاو تما، جو بونس با. قبل ما نخرج غندير هاد لو بارفان هذا ديال باكو رابان، جو بونس سميتو فين. وي سي hyper bon، اللي تيعجبوه لي نوت سكري شويه امبري. المهم دابا نخلي لكم لي نوت ديالو هنايا. غنخلي لكم واحد لا بيتيت فيديو ديال لا توني ديالي قبل ما نخرج. فوالا نتلاقاو ابري. هلو البنات. الوغ اليوم نهار الحد، ما صورت لكمش بزاف هاد الايام، كل نهار تنصور لكم غير لقطات. دونك لقيتوني غنخرج نتعشى مع صاحبتي، غنخرج هكا فيت في غنمشيو ناكلو سوشي. توحشتو صافي لونطون ما كليتش سوشي، جادور لي سوشي. دونك غنمشي نبارطاجي معكم داكشي اللي غناخدو. ودابا نخلي لكم لافي ديالي اون كومونتير سور لا فيديو، نخليه لكم مكتوب.
اي فوالا البنات، هنا نكون وصلنا لافان ديال لا فيديو. جيسبر تكون عجباتكم، تكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينه. ما تنساوش تلايكيو لا فيديو، تابوناو لاشين باش ما يفوتوكمش لي بروشين فيديو اللي غنحط ان شاء الله. فوالا، بيزو بيزو، باي باي.